الأخير الأخ سعيد فليتفضل ويقدم شكرا. الحمد لله الذي فرض على عباده الصيام وجعلها مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. أحبتي في الله وأساتذة الأجلاء، إني أريد أن ألقي أمامكم بين أيديكم خطبة عربية حول موضوع شهر رمضان، فألتمس منكم أن تستمعوا بكل شوق ورغبة. أيها الإخوة الكرام، لا يزال الناس في هذه الأيام يعيشون نسائم اللحظات المباركات، يعيشون نسائم الشهر الكريم فضله الله تبارك وتعالى على الأشهر، ولذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يفرح بمقدمه ويتعبد لله تعالى فيه ويستغل ساعاته وأيامه، لأن الله تبارك وتعالى يمن علينا بمواسم الخيرات ويفيض علينا من فرص النفحات والبركات. فيه تفتح أبواب الجنات وتغلق أبواب النيران وترفع الدرجات، وفيه تضاعف الحسنات، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وفيه تكفر السيئات، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أحبتي في الله، قد جاء تفسير الإيمان والاحتساب في حديث آخر بأن يكون الإنسان راجيا للثواب مصدقا لما وعد الله على هذا العمل بالمغفرة والرزق. ولكن أحبتي، إن هذا التشريع الإسلامي لم يكتفي بصورة الصوم، بل اعتنى بحقيقته وروحه كذلك، فلم يحرم الأكل والشرب والصلات الجنسية في الصوم فحسب، بل حرم كل ما ينافي مقاصد الصوم وغاياته، وكل ما يزيع حكمته وفوائده الروحية والخلقية، فأحاط الصوم بسياج من التقوى والأدب وعفة اللسان والنفس. قد قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يخصب، وإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لم يدع قول الزور والعمل به، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. قد قال النبي صلى الله عليه وسلم: وذكر أن الصوم الذي يخلو من روح التقوى والعبادة فليس أن الصوم الذي يخلو من روح التقوى
والعفاف مجردة من الحقيقة. الصيام ليس له من صيامه إلا الظمأ، وكم من قائم ليس من قيامه إلا السهر. أكتفي بهذه.